تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض احلى سمك مقلي مقرمش، ريحته حكايه، طعمه حلو قوي. يلا بينا نشوف الطريقه والمقادير. هنا معانا السمك بتاعنا متنضف كويس جدا ومتقطع زي ما انتوا شايفين كده. تمام اهو مقطعينه كويس. معايا هنا بقى دول 3 معالق نشا، ليمون، فلفل، توم، كزبره ناشفه مع ملح، كمون، دقيق حط عليه كركم وكمون وملح. احنا اول حاجه هنعملها ايه مع بعض؟ اول حاجه هنعملها مع بعض هجيب زي ما انتوا شايفين كده طبق فيه ميه، وهضيف النشا هقلب النشا في الميه كده، وهحط السمك بتاعي. فاحنا اهو هنحط السمك بتاعنا لمدة تلت ساعة زي ما انتوا شايفين كده. دلوقتي احنا سيبنا السمك بتاعنا في المية بنشا حوالي تلت ساعة. هنعمل بقى الخلطة بتاعتي. هنا في الكبة هحط الثوم مع الفلفل مع الكمون مع الملح مع الشطة بتاعتنا مع شوية ليمون، وهنضربهم مع بعض كويس. زي ما احنا شايفين كده نضربهم كويس جدا. ده السمك بتاعنا بعد ما اتنقع في الميه بنشا تلت ساعه. طلعناه، طبعا طلعناه من الميه بس ولا شطفناه ولا حاجه، زي ما هو زي ما انتوا شايفين كده. السمك اهو زي الفل من جوه، شايفينه عامل ازاي؟ مفهوش، شايفينه عامل ازاي؟ مفهوش اي ريحه زفاره. النشا بيخليه تحفه وبيسحب منه اي ريحه زفاره زي ما انتوا شايفين اهو كده. طيب احنا بعد كده هنعمل ايه؟ هجيب السمك بتاعي ودي الكزبره مع الملح، وهتبل بيها السمكايه من جوه ومن بره زي ما انتوا شايفين كده اهو. هتبل السمكايه كلها. ايه فايده بقى الكزبره بالملح اللي احنا هنتبل بيها السمكايه قبل ما احشيها بالخلطه بتاعتي؟ بتخلي طعم السمك حلو قوي قوي، بتفرق كتير على فكره في الطعم وفي الريحه، بيبقى حلو جدا زي ما انتوا شايفين كده اهي. هنا بعد ما خلصنا الكميه بتاعتنا كلها وتبلنا السمك بالكزبره زي ما قلنا والملح، هاخد بقى السمك وهحشيه بالخلطه بتاعتي. هحشيه كده اهو، وهحط هنا زي ما انتوا شايفين كده اهو. نحشي السمكه كويس اهو زي ما انتوا شايفين كده. نتبلها حلوه قوي قوي ونحشيها كويس زي ما انتوا شايفين اهو.
لغايه ما اخلص الكميه بتاعتي. دي هنا الكميه بتاعتنا بعد ما خلصت وتبلناها كويس جدا. هنيجي بقى للدقيق. انا نسيت يا جماعه اقول لكم ان الدقيق ده انا ضايفه عليه برده معلقه نشا عشان تدينا قرمشه كده، يبقى السمك مقرمش معانا. هنقلب الكركم مع الكمون مع الملح مع النشا، هنقلبه كده زي ما احنا شايفين مع بعض. وهبتدي احط فيه السمك اهو زي ما انتم شايفين. وفي طاسه سخنه على النار، ونعمل احلى سمك مقرمش. هنا الزيت سخن معانا، هنبتدي نحط السمك زي ما انتم شايفين كده. السمك بتاعنا وهنشوف لونه عامل ازاي بعد ما يتقلى. وده السمك بتاعنا بعد ما خلص زي ما انتم شايفين كده شكله عامل ازاي ولونه. مش عايزه اقول لكم بقى من جوه عامل ازاي. بصوا لحمه ابيض ازاي ومستوي كويس جدا اهو زي ما انتم شايفين. ومش عايزه اقول لكم بقى مقرمش ازاي. طيب وده بقى ايه؟ ده الزيت بتاعنا اللي احنا قلينا بيه السمك. على فكره انا ما غيرتش الزيت من اول سمكايه لاخر سمكايه. طيب ده نتيجه ايه يا جماعه؟ ده نتيجه النشا اللي احنا نقعنا فيه السمك لمده تلت ساعه. عطاني النتيجه دي، عطاني قرمشه للسمك، شال اي زفاره في السمك. وزي ما انتم شايفين الزيت بتاعنا نظيف خالص، لا اتحرق ولا غيرناه ولا شرب زيت ولا حاجه خالص. لو عجبك الفيديو لايك وشير سبسكرايب. لو عجبك الفيديو من فضلك لايك وشير سبسكرايب.